ما شاء الله. بذكرني حاليا قصيدة الشاعر عبد القادر عبد اللطيف. هبت بنا الريح واجتاح البلا خيم، وزادنا الغدر في عصر الخنا ألم، وغادر الخير من أرجائنا فزعا، واسترخص الشر في دار الشآم دما. ماذا نقول وقد طالت حكايتنا، وما رأينا نجيبا يفقه الكلمة. والعرب ما العرب في تقديرهم فشلوا، وكما قاموا على أشلائنا قمما. شتم الصحابة أمسى رائجا علنا في أرض جلق من ذا يردع العجم، وينقذ الشام من مليون طاغية عاثوا فسادا بها واستأصلوا الشيم. كنا نغار على أرض العراق وما خنا جوارا، ولم نلقى الوفاء سما. إنا بنات يحب الموت أصغرنا، عشق الشآم كزيت في النفوس نما. تبقى لنا الدار مهما ساء واقعنا، وحاصرونا وخانوا السيف والقلم. لا بد من فرحة للحق تبهجنا، من بعد ما أمطروا شام العلا حمما. وأغرقوا الشعب قبل القصف من زمن، وأغرقوا الشعب قبل القصف من زمن، بالقهر والقبر أضحى عندنا حلما. مذ لا بداية عطر الشام يملكنا، فهل سنرجع فيها العدل والقيم؟ ليكتب الدهر تاريخا مضى أسفا، حتى نصون به الإنسان والعلم. ما شاء الله ما شاء الله. الله يعطيك الف عافية. الله يبارك فيك. الله يسلمك يا رب.